في موقع من المواقع المهمة اللي لها كل احترام ولرئيسها إجلال خاص لمعرفتي بيه الشخصية خلقا وعلما وفضلا، لكن المسؤول عن الصفحة طلع فتوى ونزلها إن بيقول بالصورة كده بوست كبير: لا يجوز للابن انه يغسل والدته اذا ماتت، ولكن يقوم بالتيمم لها. ييممها يعني ايه؟ يضرب على الارض ضربتين ويمسح وجهها، ويضرب ضربة تانية على الارض ويمسح كفيها، لكن يقوم بتغسيلها لا يجوز. انا شايف ان الفتوى دي رغم انها غير امينة في ذكر الاقوال الاخرى، اولا هذه الفتوى لم يقل بها سوى تلت الفقهاء. قلت كم؟ 1/3، ثلث الفقهاء. تلتين الفقهاء قالوا يجوز بالمناسبة يعني، وهحكيها هفصلها، بس انا عايز اقول لكم ان الفتوى ديت رقم 1 قال بها ثلث الفقهاء، وثلثان قالوا يجوز، مما يجعل الفتوى دي ما هياش الراجحة إذا كنا بننظر إلى الأكثرية، ولا هي بتعبر عن قول أكثر الفقهاء. بس ده ما يهمنيش أكتر، ما يهمني شيء آخر: ليه اللي وضع الفتوى دي حسم بهذه الفتوى ألا يعلم إن هذه الفتوى لها مآلات اجتماعية خطيرة جدا، تؤدي إلى التفكك الأسري، وتؤدي إلى جفاء الأبناء بالأمهات، وجفاء الأخ بأخته، بدعوى إن لما إذا كان لو ماتت ما أقومش أغسلها، لو ماتت ما غسلهاش حتى ولو لم يوجد أو توجد امرأة تغسلها، حرم علي إن أنا أقوم بتغسيلها وأيممها، بس أجيب ضربتين في الأرض، واحدة لمسح الوجه وواحدة لمسح الكفين للميتة. ليه؟ أصل أنا رجل وهي امرأة، وهي أمي. الفتوى بتقول لا يجوز، ولكن يقوم بتيميم اليد الوجه واليدين، فتيمموا صعيدا طيبا فامسحوا بوجوهكم وايديكم منه. الله، ليه؟ هو مفيش ميه؟ يقول لا اصل انت رجل وهي امراه. طب انت خدت راي ده، الفتوى ديت مش لازم تدرك ان انت باعتبارك موقع مهم ان هذه الفتوى لها اثار اجتماعيه خطيره، وفي باب في علم اصول الفقه بيقول لازم ندرك مآلات الاحكام. لازم ايه؟ ندرك، نفهم. ندرك يعني نفهم، نستوعب مآلات الاحكام. الحكم اللي انا بقوله هيرتب ايه؟ اقول لكم يرتب ايه؟ هيرتب ان اصبح عندنا ثقافة عامة، بننشر ثقافة عامة ان الابن يتحرج في التعامل مع والدته، مع اخته، مع عمته، مع خالته، اللي هي المحرمات. لو مؤاخذة لو مرضت اراد يقضي حوائجها ولا يساهم معاها في تغيير ملابسها، لا اصل لو ماتت لا يجوز، اذا لو مرضت لا يجوز. على طول الثقافة احنا بننشرها كده، دي ثقافة ننشرها علشان رجل مع والدته، رجل مع اخته لو مريضة، لو عايز تقضي حوائجها ومش قادرة وعايزة حد يعينها ومفيش امرأة موجودة تساهم معاها في قضاء الحاجة، او انا اقول لا يجوز؟ لا لا. الامر الثاني، افرض ان زوجتك ولا والدتك احتاجت لطبيب نساء في عملية تنظيف الرحم، ولا عملية بواسير، ولا كشف نسائي معين، علاج في امر خطير وامر خاص، تقوم تقول لي اذا ماتت لا يجوز؟ اذا لا يجوز باب المرة ان الطبيب يولدها، ولا طبيب يقوم بعملية جراحية في مكان مهم في جسدها او مكان خاص جدا في جسدها. انت بتنشر ايه؟ الله. طب ما تلتين الفقهاء قالوا يجوز، يجوز في حال عدم وجود امرأة تقوم بتغسيلها، يجوز. عارفين قالوا يجوز ليه؟ اسمعوا جمهور الفقهاء قال يجوز ليه؟ قال يجوز لان الابن مع والدته، او الابن مع اخته، او الابن او الانسان مع عمته او خالته اللي هي المحارم، يجوز له انه يختلي، والعورة زي عورة الرجال، يعني ما هياش العورة كل الجسد، مع المرأة الأجنبية كل الجسد إلا الوجه والكفين كما قال جمهور الفقهاء، لكن
طبعا ده رأي الفقهاء مش رأي الدين، أنا بنقل رأي الفقهاء، لكن مع ذلك جمهور الفقهاء بيقول إن العورة ما بين المحارم زي العورة ما بين الجنس الواحد. ده كلام جمهور الفقهاء برضه بالمناسبة، يعني بنقل كلام جمهور الفقهاء. فقالوا إذا كان الخلوة جائزة والعورة فيها زي الجنس الواحد، يبقى ليه ما يقومش بتغسيلها؟ خدوا أكتر من كده. وجه للشافعية، إذا كان جمهور الفقهاء بيقول يجوز تغسلها في حال عدم وجود امرأة تغسلها، لكن وجه للشافعية وقول أبو قلابة. من أبو قلابة ده بقى؟ من أحد كبار التابعين، مات 104 هجرية. قال يجوز إنك تغسل والدتك أو أختك أو بنتك إذا ماتت، ربنا يحفظكم يحفظ لكم جميعا أمهاتكم وأخواتكم، بس ده قضاء وقدر. يجوز حتى ولو وجدت امرأة تغسلها، أنت أولى. مين قال كده؟ أبو قلابة. ووجه عند الشافعية؟ أيوة. بل أخرج ابن أبي شيبة إن أبا قلابة قام بتغسيل ابنته لما ماتت وكانت شابة فتاة. هذه الرواية بتنص على كده. ابن قدامة قال لا، احتمال تكون صغيرة، بس صاحب المصنف ابن أبي شيبة قال كانت شابة فتاة. بل خدوا بقى الرأي الأقوى واللي يجب. ذهب الظاهرية وذهب بعض الشافعية وبعض الحنبلة، مرة تانية الظاهرية ووجه عند كل من الشافعية والحنبلة، إن من حق الرجل إن يقوم بتغسيل المرأة في حال عدم وجود امرأة، بغض النظر عن كونه محرم أو غير محرم. ده ميتة بيقوم بواجب. هو ده الفقه؟ أيوه هو ده الفقه. لو انتوا قلتوا الأقوال الفقهية دي كلها، مش انتوا كده نبقى أدينا الأمانة العلمية وفي نفس الوقت ما جندناش ولا كونا رأي مجتمعي ببعد الرجل عن حماية محارمه في المرض أو في ثقافة إن المرأة يمكن أن تذهب لطبيب نساء لأداء أو للخدمة الطبية؟ لا، احنا عشان كده بنقول لازم تكون الإجابة عندك وما تكونش الإجابة عندي. أنا عندي معلومات مش عندي إجابات.